واش l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. كيما على بالكم، bon، ماناش نديروا المحتوى اللي موالف نديرو، تحواس كدا منو مليح. علاش؟ راهو صاري في غزه، ربي يجيب الخير ان شاء الله. وانما كاينه حاجة vraiment مهمة حبيت نهضر عليها. كما يقولوا، انا عليا المعلومة وانتم دبروا راسكم. خوتي، كاين ناس بزاف راهم جاو على شيكاغو، جاو visa touriste ولا student، رجعوا ناس بزاف هكذا. خوتي، الحاضر يعلم الغايب، راهم يرجعوا الناس بزاف في شيكاغو بدون اسباب. هذا القانون الامريكي يقول كي يجيك واحد visa touriste، القانون الامريكي يقول تقدر ترجعو، تعطيلوش سبه. l'agent هذاك على غوستو، l'agent يقدر يرجعك. اللي دار لك الاخر، اللي يدير لك l'interview اختار ولا تدخل، قال يا ودي، يقول لهم انا هذا الانسان ما حسيتوش باللي safe ولا حسيتو راه يكذب ولا هذا، ما كانش يخسر عليه. اذا حذاري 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 من مطار شيكاغو، حاجة الاولى. ثانيا، راهم يحوسوا التليفون، التليفون تاعك عندهم الحق يحوسوا. هذا راهم يقولوا الى عندهم الحق ولا ما عندهمش الحق، هذه حاجة اخرى. المهم عباد يحوسوا لهم التليفون. دوكا ولا هذا خو يحوسوا التليفون، اللي يقول لك راهم يحوسوا، يلقاوك هدرت مع واحد باللي كذا وراك جاي كذا وتحرق وكذا. مثلا انت تحبط في شيكاغو ويلقاوك، ولا ما على باليش، في شيكاغو يلقاوك هادر مع وليد عمك يسكن في انديانا وكذا، وراني جاي وقت تلحق كذا، تقول لهم انا راح نحوس. واش تحوس في انديانا؟ كاش منها tu vois، عندك ما عندك ما تحوس في انديانا. voilà، هذه حاجة. وكاين ناس راهم يقولوا ضربه هذه تاع فلسطين، راهم يقولوا كذا، مع من تهدر، واش تبارطاجي واش لا. انا يا خوتي نقول لكم les deux versions هكذا. انا نقول لكم قد اعذر من انذر، اللي عنده عكس هكذا يسبريمي كلش قبل ما يسمعنا ويفيتي شيكاغو وبارطاجي maximum تحق الناس في الاخر. نزيدو حاجه، ماشي غير les Algériens، les Algériens، عراقيين، فلسطينيين، مصريين. المهم راهي اليامات هذو، واش حبيت نوصل لكم، ماشي زعما الناس كاع ما تجيش ولا، حبيت نوصل لكم باللي راهي مزيره اكثر هذه الايامات. هذا واش حبيت نوصل لكم. واحد يدير حسابه، خاصة قلنا bon، اللي عنده green card ما حش يهضروا معاه، green card مش كيفاش يرجعك انت résident. باش يحب ينحي green card لازم jugement، حكاية طويلة، ولا ثاني الجنسية باش ينحيها لك processus طويل. sinon اللي عنده visa touriste ولا اللي عنده student، حسوا روحتيكم وايفيتيو شيكاغو وشوفوا كاع واش كاين في التليفون تاعكم. وماشي غير les Algériens، ناس بزاف. voilà.